يلا عجيجتي. افتحي الباب. إيه لحظة، تفضل عجيجتي. تسلم. تعي تعي دقي الباب. ايه ايه. يعني امك لو بتعطينا مفتاح مو احسن من اللتة كلها؟ يوه بلكي سرقوا شي حرامي. هي على اساس الحرامية صافين بالدور. ما في حرامي بالعالم بيقدر يقتحم الخطوط الدفاعية شيتا، حتى الطنجرة قافلة عليها. ايه على اساس مجدرة الماظ. امي لك تحت، تعال وين رحت رمضان؟ اما نشوف مين اجا. فوت فضحنا. ايدك يا ابو سمي. لك ألف مرة قلنا أهل الدار ثلاث دقات. فوت عجوجتي. شو بده يتذكر الواحد يتذكر مرت عمي؟ لا شو عم بحكي مع حيطان أنا؟ فوت لجوا. فوت عجوجتي. لا زدتوا لا زيت بتفزروا. تتقطع. مرت عمي ما بدك تطعمينا حلوة الكيس؟ كأنه كيس ذهب هو أو فضة. أمي حملوا على ظهره مثل شو اسمه كيلو متر من الفرن يا هون. لا حملتك 9 أشهر ببطني وتعبت عليك 20 سنة، إجا مثل قاشوش السباكي وقشك بعد هيك ولا. تعا حشو هون، تعا. حميل عجوجتي. بعدي هيك. يا رب.